مشوار النادي الاهلي في بطوله دوري ابطال افريقيا 2007. بدأ النادي الاهلي من دور 32 بملاقاة بطل زيمبابوي، قدرنا نتفوق عليه في مباراة العودة 2-0 بعد التعادل في مباراة الذهاب في زيمبابوي 0-0. وبعد كده وصلنا للدور 16 بملاقاة سان داونز بطل جنوب افريقيا، قدرنا نتفوق على سان داونز في مباراة القاهرة 2-0، وتعادلنا معاه في جنوب افريقيا 2-2. نوصل لدور مجموعات كونت مجموعة النادي الاهلي من الترجي التونسي، الهلال السوداني، واسك ابيجان اللي هو لقيناه في النسخة اللي فاتت من نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. والهلال السوداني كان وقتها مخرج نادي الزمالك من دور 16. وكان وقتها كان دور المجموعات كان بيبدأ من دور الثمانية، ما كانش بيبدأ من دور 16 زي ما هو اتغير في الوقت الحالي. المجموعة التانية كانت بتتكون من النجم الساحلي، بتتكون من الاتحاد الليبي، بتتكون من شبيبة القبائل والجيش الملكي اللي كان متفوق على على مازيمبي الكونغولي اللي كان بدأ يتكون جيل مازيمبي القوي اللي خد بطولة 2009 و2010 من دوري أبطال أفريقيا. قدر النادي الاهلي يحصد صداره المجموعه ب 12 نقطه، ووصيفه كان الهلال السوداني. اما في المجموعه الثانيه فكان النجم الساحلي اول والاتحاد الليبي ثاني، ومن خلال تبادل المركز الاول بيلعب الثاني والمركز الثاني بيلعب الاول لقى الاهلي الاتحاد الليبي من نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. قدرنا نتفوق على الاتحاد الليبي ونوصل للنهائي، وهكذا النجم الساحلي قدر يتفوق على الهلال السوداني.